انت شو فيك لهلا؟ يا بي مو جاي نينو. وين؟ رايح نام ببيتي يا بي. لك شو اخذك هلا بنصاص الليالي لك ابي؟ بدي نام هنيك يا بي. وما تنام هون؟ معلش يا بي، هنيك اريح لي. تصبح على خير. طيب اهلا خير، لا حول ولا قوة الا بالله. وانتوا ليش هلا فايقين ابي؟ ما تفوتوا تناموا لك ابي. فوتوا ابي الله يرضى عليكم، فوتوا ناموا روحوا. مرحبا عقيد، تأمرني بشي؟ هون عقيد. الله معك اختي. اختي خليني احط لك شوي تاني. لا بكفوا حبيبتي، بكفوا عشاء لسعيد وبيزيد كمان. يا ريته صح وهنا. على قلبك، يلا خاطرك. الف سلامة. ان شاء الله بضلك العجلي مصموتي لحالي. طمني ست جميلة رح ساعدك، بس اجليها ليروحوا المعازيم. انكسر ظهري بهالعزيمة. نحن الكل قلنا انه هي مو من عمايل ابو عصام، بس اللي صار مع الحريم شغله كبيرة كتير وما حدا بيصدق عليك. ايه والله انا ما صدقت منوب. الله عالم بالنيات يا ابو خاطر. حابيتكم يا جماعة، ايش ما فكرتوا وايش ما حكيتوا، انا ما بلومكم ولا بلوم اي حدا بالحاره كلياتها. انا نفسي ماني راضي عن هالشي. انا بصراحة تسرعت. طيب شو السبب؟ ما بدنا نفهم؟ بيجي وقتها، بيجي وقتها، بيجي. أكل أكلنا، شرب وشربنا، ما أنا ليش هالعزيمة ولا أنا ليش هيك مساوي مع الحريم بالحارة. يا أخي ولا رح يقول لك، وقلت لك أنا بكرة بتعرف لحالك. إيش الشغلة سر؟ إيه سر، والسر متى ما طلع من بين اثنين بينفضح. ما تروح على دكانتك؟ بدي أشرب شاي. على راسي، تفضل. شرب. أنت شيخ الحارة يا سيدنا، وإذا طلبت من أبو عصام يرجع مرته ما بيقول لك لا، لأنه نحن ما بدنا إياها تطول أكثر من هيك، وإذا رجعت أم عصام أبو عصام بيهدى باله بيريح فكرة. شرف شيخي تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي لك الحمد، ربي لك الحمد دائما. عم أقول خلي هالقلوب ترجع لبعضها وترجع حرمتك لعصمتك. والله يا شيخي أنا من الأول كنت بدي ردها، يعني لو ما صارت معي هالشغلة. وهلا شو؟ هلا اترك لي اياها شوي، اترك لي اياها شوي. يعني لإمتى يا ابو عصام؟ لحتى الله يريد، لحتى الله يريد. لا اله الا الله. بس يا ابو عصام قوا انفسكم واهليكم نارا، وما بدنا اياها تطول اكثر من هيك. اتركها على التهوين سيدنا، اتركها على التهوين. اللي كنت خايف منه صار، بهدلت ابو قاسم بالحاره الي هي اللي خربطت كل شيء. وين صرت ابو عصام؟ لا خير سيدي خير. كنت عم بفكر شو بدي ضيفك. يا عصام الله يرضى عليك، بس خلص اللي بايدك وبعد ما تسكر الدكان بروح لعند امك. ايه شق عليها. عمرك يا ابي. الحمد لله على السلامة. لك الغدا يا بي؟ لا يا بي لا، تسلموا ايديك. يا بي شبك؟ ما بشي يا بي، تعبان تعبان شوي. شفت شلون ما قدر يفتح تمه؟ بيعرف حاله شو عامل اخي. فتحية! مورا معلم. روح ساوي لي نفس ارجيلي قوام. على راسي. روق اخي روق، روق من شان الله روق. اهلين يا بي. اهلين ابي، اهلين. الله يعطيك العافية يا رب. ابي ليش ما نمتي لهلا انت؟ يا بي والله خفت عليك، تاخرت كثير. لا لا تخافي، الله يحن عليك، روحي نامي ابي، روحي روحي. طيب يا بي ما بدك تاكل؟ لا ابي، ابو نايف عشاني عشا غير شكل عنده والله. مين ابو نايف؟ لا هذا واحد زبون عندي ابي. روحي نامي انت، روحي الله يحن عليكي. طيب تصبح على خير. وانت من اهل عيوني.